أنا الدكتور سافيو بركات. حول الفلسطيني لبنان لوطن بديل. غابت الدولة، انقسم الجيش، تيبقى الوطن. نشأت القوات وحافظت على وجودنا الحر. كنا تلاميذ مدرسة، لبسنا البدلة الخضراء وبقيادة البشير مشينا. دافعنا وحد الموت مرقنا، ومن حرب ال100 يوم لقنات ودير بلا وحرب زحلة وصنين. قاومنا وانتصرنا، اغتالوا الحلم، بكينا انقهرنا بس ما انكسرنا. راح الفلسطيني المسلح وبقي السوري المقنع، والقوات بالمواجهة. من حرب الجبل لصمود كفرشيما والحدث وعين الرمانة والأشرفية. اهتزت الصورة بالمجتمع المسيحي، صوب الحكيم القضية. وفصل بين المحتل والصديق والخاين والحليف، ورجعنا نحلم. عمل من المقاومة مؤسسة وازدهرت الشرقية. دخلت الجامعة لدراسة الطب والتحقت بفوج الإسعاف. كيف بدها تبقى المقاومة وحرة تستمر وما تكون أداة لحدا برا بدون ما تفرض على المواطن ضريبة؟ استغل الطامعين بالسلطة هالوضع لكسب قلوب الناس، حرضونا علينا، عملوا حالهم دولة واعتبرونا ميليشيا. شوهوا العلاقة بين القوات ومجتمعها، وصار بدهم وحدهم يحرروا لبنان. بشو؟ بسكين المطبخ؟ بهزل مسامير؟ وبشو؟ بسكين المطبخ، بهزل مسامير، او بتكسير الروس. وما عدنا نخلص من حصار ودمار لهجرة وتخوين. فشل التحرير، ومن كل مشاكل الوطن ما شافوا بوجهن الا القوات تيلغوها. بطل ينفع الحكي ولا العلم، لا المنطق ولا الحجة. صارت السكنة بيتي والجبهة جامعتي. سادس وسادس سادس وسابع سنة طب عم داوي جروحات الرفاق. صراع اخوة انفرض علينا، صمدنا وما انهزمنا. انتشر الحقد وزاد الدمار وقرفنا الحرب. واجا الطائف. حلمنا بدولة حرة تحكم وجيش وطني يحمي، سلمنا السلاح. انقلبوا على الطائف وبقي السوري وتبعوا لبنان للشام، وقفنا بوجه مشروعهم. بلش التنكيل والتعذيب والسجن والاضطهاد، كان فكرهم يخلصوا منا، ما عرفوا انه نحن فكر وروح وعلم وعقيدة. تحملنا تحملنا وما متنا. حصلت اعلى شهادات وتابعت دعمي لشباب القوات، ولما دقت الساعة كنا عصب ثورة الأرز، توحدنا ب 14 اذار وساعتها تحرر لبنان. بالوقت الحاضر علمي وشغلي هن سلاحي، وشو ما كان لون الناس تحقيق امالهم هو هدفي. هاجسي ما يضطر ابني يترك مدرسته او جامعته تيدافع عن كرامته وحريته، وما يفكر حدا انه مش ممكن يعملها يوما ما. وشو حلمي؟ حلم الدولة العادلة وحدة تحكم والجيش القوي وحده يحمي. ما بدي يقرر مصيرنا وعد صادق ولا يتحكم فينا مال طاهر. ما بدي الموت لأمريكا ولا العقوبات على إيران. ما بدي اتعامل مع إسرائيل ولا بدي ازحف على سوريا. ليش ما بيكون لبنان مثل قطر وبيروت مثل دبي؟ ما بدي تسكير طرقات ولا دواليب ولا نار. ما بدي 13 نيسان ولا حتى 7 ايار. ما بدي يحميني لا حزب لا تفاهم ولا تيار. بدي لبنان يبقى فينا، بيبقى لبنان إلنا، بيبقى لبنان ومعنا بيبقى لبنان.